في عالم الشاسو مارين ديما نلوجو على الغرق ما أكثر. On a souvent tendance أن نقيسو البروغرام متاعنا بالغرق و on se compare زادا بالغرق. ما تسمع كان فلان يصطاد في 30 وفلتان يصطاد في 40. أوغ عمرنا ما كنا رانا ديزابنيست اللي هو سي ان سبور ابار، ولو شاسور سو ماران يتقاس بلوتو بالقدرة متاعو انه يخرج الحوت بو امبورت البروفوندور اللي يصطاد فيها. دونك قبل ما نبداو نلوجو على الغرق راهو سي تري امبورطون انكم فو ميتريزي هاللي تكنيك هذايا في القصير. واللي يزيدكم اغرب اللي قد ما اقل الغرق قد ما الحوت اصعب باش نصطادوه، بوغ لا سامبل ريزون اللي الحوت يبدا ميفيون وخواف في لي بتيت بروفوندور، بويسكو الحوت هوني يبدا مستانس بالعباد العوام العباد اللي تعوم، بويسكو زاد الحوت يبدا مستانس بالغطاس بالباتوات باللي جيت سكي اكسيتيرا. وهذا هو موضوع اليوم اللي هو باش يكون لاغاشون دون بو دو et comment le maîtriser. ولازم تعرفوا اللي كي تختاروا المكان والزمان واللي كونديسيون المناسبين راهو بالتكنيك هذايا جو فو غارونتي تعملوا سيربريز كبار. وهوني نحكيو على القاروص قراض جراف اللي هو دروا دروا الخشينه سارقي امام الدنديق اللي هو يهبط تحت ال5 متر وغرق كان تختاروا لا بون سيزون في العام. اللي كونديسيون نتاع التكنيك هذايا لازم اول حاجه البحر يكون متحرك بالكدا، فيزيبيليتي ما تكونش باهيه برشا، انا بار اكسبيريونس الحوت يقرب بلو فاسيلمون وقتها. لازم فما كورينتي صباح بكري ولا كوشيت سولاي، خاطر هذوما لي مومون اللي لي بريداتور الكبار يخرجوا برا باش ياكلوا. وتوا تكنيكمون ندخلوا لي زاستوس نتاع التكنيك هذايا. اول حاجه لو بالماج يفو بالمي لو بلو دوسمون بوسيبل، فوغ ميم انا كي نبدا نعرف فما حوت يدور تحتي نستعمل اكثر يديا مش لي بالم بور مو بوزيسيوني. ثاني حاجه ايديالمون لازم كومبينيزون كاموفلاج اللي تقرب للي كولور نتاع الفون، خاطر عكس ما برشا في بالهم راهو الحوت يشوف الالوان. ثالث حاجه لازم تبداو مرزنين برصاص اكثر من العاده وبودريي لابسين ايديالمون وميم سانتور نتاع شوفي كان عندكم. quatrième point et c'est très très important لازمكم تختاروا بالكدا البلاصه اللي باش تعملوا فيها لاغاشون. انا ساماريف ساعات نبدا في بالي تكعب بالحوت قاعد في حوت قاعد يدور تحتي سرب جراف ولا اللي هو، ونقعد نبلمي دراج كامل نلوج على البلاصه اللي جو غارونتي فيها انه الحوته باش تقرب لي بالكدا. والبلاصه هذه كيما ديما نحكيو لازم ما يظهر شيء، مش يبدا راسك خارج ولا سطرك الفوقاني يبدا خارج الفوق.
ايديالمون انا الاستيوس نتاعي نختار ديما حجره كبيره ان غون روشي كبيره بالكدا تخبيني بكلي، ويبدا فيها شويه ذريع خارج من فوق، دو تيل فاصون يبدا كالذريع ماشي جاي مع الكورينتي ويخبي لي في الروغار نتاعي في الغزره نتاعي. خاطر لازم برشا حاجه لازم تعرفوا حاجه اللي يلسوفي العينك جات في عين الحوته راهو الميسيون تصعب برشا، يعني فما حوت كيما الدنديق انسى يعاود يقرب لك. cinquième point détail très important زاد au moment انك تشوف الحوته من بعيد فك اللاكاشون تزيد تتخبى اكثر، وهذه توصل المعلومه للحوته اللي انت تخاف منها وخايف منها، وهذا كيما تشوفوه في لي دو سيكونس نتاع الدوراد اللي في الفيديو نتاعي. يسوفي انك تطبس راسك ولا كان جاتك على اليمين تدور الفيزقه دوسمون وتزيد تتخبى اكثر، هذوما لي بتي جيست يبدلوا كومبليتمون الكومبورتمون تاع الحوت. وانا صارت لي برشا مرات يسوفي نعمل هكا الحوته كانت ميفيونت تولي تجيني تجري فوند. Sixième point et final point, il faut être très rapide au moment du tir. خاطر في شويه ما ساعات جوست عندنا راهو 2 سكوند باش نقمروا ونتيريو، خاطر الحوته ديك تطل عليكم راهو elle va disparaître. فوالا دونك حبيت نعمل فيديو هذايا سبيسيال بور سولينيي انه الحوت موجود في القصير زاد راهو، وانه سي تري امبورطون دو ميتريزي المصيد في القصير قبل ما نبداو نجري ورا الغرق. وكاهو نخليوكم توا مع كلكو سيكونس مزيانين و ابيانتو.